السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات الكرام، مرحبا بكم في حلقة جديدة من أخبار إيطاليا. اليوم إن شاء الله غنطرقوا للعديد من المواضيع، من بينها السؤال اللي كيطرحوه جميع الناس: هل ستسقط الحكومة الإيطالية نهار 9 في هذا الشهر بسبب الماس؟ غنشرح لكم هذا الموضوع حيت كثرت عليه الهضره في الاسابيع اللي دازت بزاف وهاد اليومين بكثره، لدرجه انه الصحف اللي خرجت اليوم وكتباع يعني في ليديكولا كتقول: صراع في الحركة 5 نجوم، كونتي راه مريسكي ديال بصح. ريبوبليكا كتذكر الكلام ديال دي مايو: الجوفيرنو نون كادرا، يعني الحكومة ما غتسقطش. في حين انه الجورنالي كيقول ماتاريلا فيديليورني، يعني ماتاريلا كيبانوا ليه الانتخابات قريبه. واش الحكومه غادي تسقط وغيمشيو يديروا انتخابات وغيكون الخطر انه اليمين يطلع يحكم ايطاليا؟ هذا الموضوع اخوان غنشرحوا لكم حيت كثرت عليه الهضره بزاف. غنهضروا كذلك على الحدود الايطاليه. بزاف الناس كتسول، الناس اللي في المانيا، في بلجيكا، في فرنسا، في اسبانيا، الا دخلنا لايطاليا واش خاصنا نجيبوا التحليله، واش خاصنا نديروا الكورنتينا؟ غنشرح لكم كل شيء بالديتاي. وكذلك غنطرقوا الموضوع ديال الحيوان المنك، الحيوان الشهير اللي الدنمارك قتلت منه 17 مليون حيوان. لومبارديا كتخلص حتى هي من 28 الف حيوان. غنقول لكم اشنو وقع وعلاش. وكذلك غنهضروا على الكلام اللي قال وزير الصحه. وزير الصحه قال لهم الجلبه ما غتكونش الزاميه، ولكن غادي نقرروا واش تكون اجباريه ولا لا الا كانوا هاد الحالات. غنطرقوا لهم وغنشوفوا هذا الموضوع. وبحال ديما كنبغي نشكر جميع الناس اللي كتفاعل مع الفيديوهات بلايك وبالتعاليق، والناس اللي ما مشتركش في القناه اشتركوا يا اخوان باش تبقاو توصلوا بجديد اخبار ايطاليا ان شاء الله. هذه ان شاء الله غتكون الخريطه ديال ايطاليا ابتداء من غدا يوم الاحد. غدا ان شاء الله غتكون الحاله بحال ما هكا. الناس اللي في المناطق الصفراء تقدر تتحرك في الجهه كامله، تقدر تخرج من البلدي ديالها، تقدر تمشي لجهه اخرى. الناس اللي في المناطق البرتقاليه تقدر تتحرك غير في الكوموني ديالها، يعني تقدروا تمشيو للنيغوسيوات تقداو يعني تشريو حوايج وداك الشيء، ولكن في المحلات اللي كاينين في الكوموني ديالكم. هذه اول حاجه. يعني البارح شرحت لكم كل شيء اخوان بخصوص التحركات. الناس اللي باغا تفهم احسن وما شافتش الفيديو ديال البارح ممكن انها يعني ذكرت لكم كل شيء الحمد لله. ولكن بقاو شي تساؤلات اللي بقات كتطرح: واش انا اللي دابا حالي في منطقه صفراء نقدر نمشي لشي جهه اخرى؟ يعني نقدر نمشي لفانيتو؟ نعم يا اخوان. واحد اللي في البولا يقدر يمشي لفانيتو، واحد اللي في ليغوريا يقدر يمشي لماركي، واحد اللي في لاتسيو يقدر يمشي لميليا رومانيا. علاش؟ حيت مناطق صفراء يعني بيناتها تقدر تدوز. ولكن اللي شرحناه هو انه من هنا نهار 21 غيتبدل القانون. يعني 21 واخا تكون المنطقه صفراء غيسدوا الحدود، ولكن من دابا نهار 21 راه تقدر تدوز من منطقه صفراء لمنطقه صفراء، ما كاينش مشكل. من بعد 21 غيكون غير ممكن تبقى تدور غير في الجهه ديالك، ونهار الاعياد تبقى تدور غير في الكوموني ديالك، نهار 25 26 ونهار 1 في شهر 1. لذلك يا اخوان هذا الشيء واضح. فيما يخص التنقلات خارج ايطاليا، الناس اللي خارجه من ايطاليا، ما غنهضروش على المغرب حيت المغرب صراحه ما تبدلوش القوانين. اما فيما يخص الناس اللي مثلا في فرنسا، في اسبانيا، في بلجيكا، في المانيا وبغاو يدخلوا لايطاليا، كاين جوج التواريخ اللي خاصها تحطوهم بين عينيكم: نهار 10 ونهار 21. القوانين اللي كاينه حاليا كاين واحد لا ليسته، واحد اللائحه ديال واحد البلدان الا دخلتي منهم يا كتجيب معك التحليله، يعني حاليا هذا الشيء كاين دابا، ولا ما جبتيهاش معاك كيقولوا لك حنا غنديروها لك. وربما كيديروها لك في المطار، وربما انك حتى تمشي للدار وتعيط لك لازم دير لك التحليله. بطبيعه الحال هذا الشيء القوانين اللي كاينين دابا. ولكن ابتداء من نهار 10 في شهر 12 يعني من هنايا الخميس الجاي غيتبدل القانون. غيوليو الناس اللي غتدخل من الدول ديال الاتحاد الاوروبي، 27 بلد من الاتحاد الاوروبي، عندك جوج اختيارات: هو انك ملزم عليك تجيب التحليله معك قبل ما تدخل. كنهضروا يا اخوان على البلدان اللي هي في الاتحاد الاوروبي، ما نهضروش على المغرب، ما تخلطوش الامور. لذلك يا تجيب معك التحليله، او يعني الا كانت نيجاتيف غيخليك تدخل وما كاين حتى شي مشكل، تقدر تخرج من دارك، تقدر دير اللي بغيتي انفو تدخل الطاليان. او انك الا ما جبتيش معك التحليله تجلس في الدار كورنتينا لمده 14 يوم، ماشي 10 ايام ولكن جوج سيمانات، 14 يوم يا اخوان. هذا الشيء يا تجيب معك التحليله يا دير الكورنتينا. في حين انه هذا القانون اللي قلت لكم دابا غيبقى نهار 10 نهار 11 نهار 12، وغيبقى السيمانه اللي من بعد كامله حتى نهار 21 غيدخل قانون اخر حيز التنفيذ. اشنا هو هذا القانون؟ القانون اللي غيدخل من بعد هو انه كيف جبتي التحليله، كيف ما جبتيش التحليله غتدخل غدير الكورنتينا 15 يوم. يعني ابتداء من نهار 21 في شهر 12 غير مسمح انك تدخل من الخارج وما ديرش كورنتينا.
هذا الشيء علاش داروه باش ما يزعموش الايطاليين انه في الاعياد نهار 25 ونهار 26 او انه قبل يمشيو يديروا التزلج على الثلج في بعض البلدان المجاوره لايطاليا حيت ايطاليا منع التزلج، او انهم يمشيو يقضيو العطله ديالهم في شي بلد اوروبي ويجيو يدخلوا ما كاين والو. لا، هما باغيين يخليو الايطاليين في ايطاليا. لذلك اللي دخل من ورا 21 خاصو يدير الكورنتينا. نصيحه للناس اللي هما خارجين، يدخل قبل ما نهار 10 يعني قبل ما الخميس الجاي، وهذيك الساعه ما عليك حتى شي مشكل، تجي للدار ديالك تدخل تخدم دير اللي بغيتي وما كاين حتى شي مشكل. من نهار 9 ابتداء من نهار 10 الا بغيتي تجي خاصك دير تحليله في بلادك وتكون عندها اقل من 48 ساعه. حذار يا اخوان، ماشي تجيب تحليله عندها سيمانه، لا، الا جبتي تحليله عندك سيمانه غيقول لك دير كورنتينا. خاصها تكون عندها 48 ساعه، وهذيك الساعه التحليله كنهضروا على الطابوني بي ما كنهضروش على التيست رابيدو. ومن 10 لنهار 20 راه عندك القانون ديال تجيب تحليله ما ديرش كورنتينا. من بعد 21 كي جبتيها كي ما جبتيهاش راه خاصك دير الكورنتينا. فيما يخص الناس اللي من المغرب غتبقى جيما تدخل دير الكورنتينا، واخا بزاف الناس يعني ما كيحترموهاش، ولكن كيراقبوا الحمد لله. وشحال من واحد يعني خدا المولطه علاش؟ حيت ما كيحترمش القوانين. وهذا الشيء الاستنتاج اللي غنستنتجوا من هذا الشيء كامل هو انه ايطاليا ما غتسدش الحدود، خلافا لذاك الشيء اللي كيروج وهذوك الشائعات اللي كتروج. وكنقول لكم ما تبقاوش تصدقوا اي حاجه كتروج، راه ايطاليا ما غتسدش الحدود ديالها. لذلك اخوان هذا هو الشرح اللي كاين فيما يخص التنقلات من والى ايطاليا. هذا شهر تقريبا تكلمنا على انه الدنمارك عدمات اكثر من 17 مليون حيوان ديال المينك اللي بالايطاليه سميتو الفيزوني. وهاد الحيوانات اخوان كيتم التربيه ديالهم في المزارع من اجل الفراء ديالهم. عندهم هاد الجلده اللي كيصايبوا بها المنطوات، ولا كانت الجوده عاليه جدا الثمن ديالهم راه كيوصل ارقام خياليه اللي ما تقدروش تصدقوا. شوفوا معايا مثلا هاد المونطو اللي مصايب بالفراء ديال المينك راه الثمن ديالو حوالي 25 مليون سنتيم. لذلك يا اخوان بزاف ديال الدول الاوروبيه كتربي هاد الحيوانات وكتبيعهم. هاد الشيء بطبيعه الحال كيتباع اغلبيه في الصين وفي روسيا، حيت هنا في اوروبا ولات عندهم واحد الثقافه شويه مختلفه، ولاو ضد استعمال الحيوانات باش دير يعني منطوات بهذا النوع، ولاو كيديروا يعني فراء اللي هو اصطناعي. الجديد في هذا الامر هو انه حتى ايطاليا ووزير الصحه عطى الامر باش يتم الاعدام ديال 28 الف حيوان من هذا النوع في البروفينشيا ديال كريمونا. كاينه واحد المزرعه اللي هي اكبر مزرعه في ايطاليا عندها 28 الف حيوان من هذا النوع. بطبيعه الحال قبل ما ينتشر الخبر ديال الدنمارك ايطاليا كانت كتراقب هذه المزارع، وعلى حساب ما قال مول هذه المزرعه اللي كاينه في كريمونا قال بلا انه الوزير الصحه كان كيصيفط لازل باش ياخذوا عينات من يعني البقاء ديال هذه الحيوانات ويديروا لهم الطامبوني كذلك باش يشوفوهم واش بوزيتيف. دار لهم المئات والمئات ديال التحاليل، وفي هذيك المزرعه طلعوا غير جوج تحليلات اللي هما بوزيتيف شويه. لذلك الوزاره قررت انها تعدمهم كاملا. بطبيعه الحال يا اخوان اشنو هو المشكل في هذه الحيوانات؟ المشكل ديالهم هو انه كيتعادوا بالكورونا، والاكثر حاجه اللي خايبه بزاف هو انهم ملي كيتعادوا كيدخل لهم الفيروس في الداء ديالهم وكيتطور الفيروس. هذاك الفيروس اللي كيخرج فيروس اخر مختلف على الكورونا فيروس اللي كنعرفوه دابا، دائما من العائله ديال الكورونا فيروس ولكن مختلف. الخطر اللي كاين هو انه الا تعادوا ناس بهذا الفيروس اللي كيخرج من هذه الحيوانات غادي يعاديو ناس اخرين وغينتشر هذاك الفيروس، والجلبه اللي كنصايبوا حاليا ما غتقضي والو مع هذا الفيروس اللي كيخرج جديد. لذلك الحكومه الايطاليه قررت انها تعدمه. وكيف ما كتشوفوا معايا هذه هي المزرعه يا اخوان، شوفوا معايا، شوفوا قداش يا اخوان راه كبير، راه شي حاجه اللي ما تصدقوش. لذلك شنو داروا؟ مشاو هذا الكابانوني اللي هنايا وداروا الاعدام عن طريق هذه الاله. هذه الاله كتدخلوا لها الحيوانات، كتطلق واحد الغاز وكيموتوا مخنوقين. من بعد ما كيموتوا مخنوقين كيحلوا كل شيء وكيمشيو يهزوا دوك الحيوانات كيروحوا هنا في هذه الجمباره، ومن بعد كيديهم لواحد الكونتينر اللي محطوطه تما في الجنب. هي هذه اللي غتشوفوا معايا يا اخوان. هاد الكونتينر كيعمروها، من يعمروها بهاد الحيوانات من بعد غيديو يحرقوهم. وكيف ما كتشوفوا معايا اخوان راها بلان، راها عامره. لذلك اخوان مول هاد المزرعه راه الراديو تقريبا شي شهر هذا كل سيمانه كيعيط ليه مره في السيمانه. اخر مره عيط ليه كانت هاد السيمانه اللي دازت، يعني هاد السيمانه اللي تقفلات، وكانت الوزاره كتقتل ليه في الحيوانات ديالو. ما تقدروش تخيلوا كي كان وكيبكي لدرجه انه كيقول لهم دابا اشنو غادي ندير؟ انا راه خدام في هاد الخدمه انا ووليداتي وبزاف ديال العائلات عايشين على من هاد الخدمه، دابا اشنو غادي ندير؟ وما بقيت عارف ما ندير. وقتلوا لي جميع الحيوانات، وهاد الحيوانات ما قتلوش غير الخدمه ديال دابا، قتلوا لي الخدمه ديال السنين، حيت انا سنين وانا كنرفع في الجوده ديال الحيوانات ديالها وديال الفراء ديالها. بطبيعه الحال يا اخوان الايطاليين كانوا كلهم ضده، والايطاليين كلهم ضد التربيه ديال هاد الحيوانات من اجل يعني من بعد تقتلهم وتاخذ الجلده ديالهم. ولكن من واحد الناحيه كاين الحساسيه ديال الايطاليين، وكاين كذلك الاقتصاد ديال ايطاليا اللي بزاف العائلات عايشه من هذا الشيء.
الصحفي سولو قال لي واش تكلموا لك على الريستور يعني التعويضات من بعد ما داروا لك هذا الشيء؟ قال لهم حاليا الوزاره كتكلم لي غير على الاعدام ديال الحيوانات ديالي، حتى شي واحد ما ذكر لي الموضوع ديال الريستور والتعويضات. غنشوفوا من هنا لقدام شنو غيديروا معايا. لذلك يا اخوان هذا الشيء راه وقع في لومبارديه في واحد البلديه ديال كريمونا. اليوم في واحد التدخل ديال وزير الصحه في التلفازه قال بزاف الحوايج اللي مهمه. اولا بدا وتقدم بالشكر للاطباء، قال هو انه ضد ديك الفكره ديال انهم يقولوا راهم ايرو يعني ابطال، ولكن كيقول عليهم بلا انهم اشخاص اللي كيفتخر بهم. علاش؟ حيت حاربوا الفيروس في الصفوف الاماميه والصفوف الاولى، وهذا الشيء بطبيعه الحال وزير غيتقدم بالشكر للاطباء. حاجه اخرى اللي قالوا هي اللي كتخص الجلبه، قال الهدف ديال الحكومه والهدف ديال الوزاره ديالو خصوصا هو انه تجلب 1,700,000 شخص قبل ما يسالي شهر واحد ديال السنه القادمه. غادي يكونوا فيهم اطباء والناس مسنين والناس اللي عندهم امراض مزمنه. بطبيعه الحال الحاجه اللي مهمه قال بانه الهدف ديال ايطاليا هو انها توصل لمونيتا دي جريج، يعني الحصانات القاطع. وهاد حصانات القاطع نقدروا نوصلوا لها الى 60% ديال الشعب الايطالي جلب. ونحمدوا الله ونشكروه يا اخوان، حيت هذا الكورونا واخا معدي لدرجه كبيره راه ما معديش بحال امراض اخرى. نعطيكم مثال، الحصانات القاطع ديال الكورونا فيروس كنقدروا اننا نوصلوا لها الى جلب 60%. الحصانات القاطع ديال الموربيلو اللي هو بوحمرون راه 95%. لذلك يا اخوان راه الحمد لله ونشكروه، يعني ما غير 60%. الا جلبوا 60% راه غيكون كلشي مزيان. ولكن حاجه اللي مهمه بزاف وقالها وزير الصحه حول هذه النقطه، واش زعما كاين غيكون اجباري ولا يعني تطوعيا؟ قال بانه غيكون تطوعيا، ولكن فالوتريمو ان كورسو دوبرا، يعني غنبداو نجلبوا تطوعيا وغنقولوا للناس انها تجلب، وغنديروا واحد الحمله ديال التحسيس وغادي نقولوا للناس تجلب راه حيت مهم وداك الشيء وحيت هو الحل الوحيد باش نخرجوا من هذه الازمه الصحيه. ولكن الا بنادم ما انخرطش بزاف غادي نقرروا واش تقدر تكون الامكانيه انه يكون اجباري. هذه هي الخلاصه ديال الهضره ديالو. لذلك هذه الهضره اللي قال الوزير اليوم راه يعني مهمه جدا. هذا الموضوع يا اخوان موضوع شائك للغايه، وربما الحكومه الايطاليه تقدر تسقط بسبب ديال هذا الموضوع. هذا الموضوع يا اخوان غيمشيو يصوتوا عليه نهار 9 في شهر 12 في البرلمان ديال ايطاليا. وفي البرلمان الحكومه الحاليه ما عندهاش الاغلبيه على هذا القانون، ولا ما كانش عندها الاغلبيه وداز لا في البرلمان يعني غتسقط الحكومه. ونا سقطت الحكومه خاصهم يشكلوا حكومه اخرى، ولا ما قدروش يشكلوها غيمشيو يصوتوا. كاينه امكانيه انه اليمين يطلع يحكم ايطاليا، يعني كنت هضروا على سيلفيو بيرلوسكوني، جورجا ميلوني وسالفيني. لذلك يا اخوان غيكون واحد السيناريو كارثي. الموضوع اللي خلق هذا الجدل كامل هو الماس، وهذا الموضوع راه شهور هما كيتكلموا عليه، من شهر 4 هما كيتكلموا عليه. وانا في شهر 4 كنت درت هذا الفيديو اللي شاف واحد العدد كثير منكم كنتكلموا فيه على شنو هو الفرق ما بين الماس اللي حليه الهضره دابا حاليا ولا يوروبوند. لا يوروبوند اللي حاليا ولاو كيسميوهم ريكوفري فوند. لذلك يا اخوان في هذاك الفيديو كنت شرحت لكم علاش ايطاليا ما باغاش الماس. والماس صراحه اللي ما باغيش هو الحركه 5 نجوم، واكثر واحد ما باغيش هو المؤسس ديال حركه 5 نجوم بيبي غريلو، اللي كتب في البلوغ ديالو غير هاد اليومين يا اخوان بلا انه هاد الماس راه واحد الضريبه على الاغنياء. وغادي نرجعوا نشوفوا المشكل اللي كاين في البرلمان وفي التصويتات. ولكن قبل باش تفهموا الموضوع كامل غنشرح لكم الماس شنو هو. الماس يا اخوان هو واحد الصندوق، واحد الصندوق اللي تحط لاجل مساعده البلدان اللي كتريسكي انها دير فايت. نعطيكم مثال اللي هو يوقع في الواقع. اليونان في 2012 كانت غدير فايت، وعاقلين على انه الناس اللي مثلا اللي كانوا متقاعدين كانوا كيمشيو للبنك باش يخرجوا لانتريت ديالهم، والبنكومات ما كانوش فيه الفلوس. علاش؟ حيت البناكي ما بقاش فيهم الفلوس. كانت كدور الخبر انه الدوله غدير فايت، بنادم مشى تيرا الفلوس من البناكي والدوله ريسكيت بزاف. لذلك داروا هذا الصندوق في الاتحاد الاوروبي ودخل باش ينقذ اليونان. ولكن ملي كينقذ شي دوله كيف ما دار مع اليونان كيقول لهم شوفوا انا غنعطيك الفلوس غنسلفك، ولكن غنسلفك بالمتيريس طالع بزاف. هذه اول حاجه. ثاني حاجه خاصك دير سياسات اقتصاديه مهمه، وخاصك دير سياسه تقشف. يعني ملي غنعطيوك الفلوس خاصك دير سياسات مثلا ديال التقشف، ما تبقاش تخسر بزاف في السبيطارات، ما تبقاش تخسر بزاف في المدارس. يعني في كل حاجه خاصك تنقص الفلوس اللي كتخسر فيهم. وبطبيعه الحال ملي كدير سياسه ديال التقشف الشعب ما كيعجبوش الحال. من بين الحوايج اللي كديرهم هو انك مثلا ما تبقاش تخلي الناس تخرج لانتريت على 62 سنه او 63 ولا 65. خاصك تزيد تطلع السنين وتوصلها ل 67 68 سنه، وهذا الشيء كلشي كيكرهه. لذلك يا اخوان هذا الصندوق راه كيعاون البلدان اللي هي غدير فايت، ولكن راه كيشكل واحد الرعب على الشعوب الاوروبيه. الحركه 5 نجوم كتقول ايطاليا ما عمرها ما غتستافد من هذا الصندوق وما باغينوش. بيبي غريلو قال هذا الصندوق راه ضريبه على الاغنياء. علاش؟ حيت الا مشينا نشوفوا شكون هما هاد الدول اللي مساهمه في هذا الصندوق غادي نقول لكم بلا انه هذا الصندوق حاليا فيه 80 مليار. 80 مليار راه واحد الميزانيه يا اخوان. غير باش نعطيكم واحد الفكره، ايطاليا الميزانيه ديال السنه القادمه باش غدور ايطاليا كامله 40 مليار. يعني هذا الصندوق فيه الميزانيه ديال ايطاليا لهذه السنه 2 مرات.
او اللي مشاركين فيه هما الدول التاليه: المانيا حاطه فيه 21 مليار يعني الربع، فرنسا حاطه فيه 16 مليار، ايطاليا حاطه فيه 14 مليار، اسبانيا 9 ملايير، وكاين شي بلدان بحال بلجيكا اللي حاطه فيه غير 2 مليار و700، كاين سلوفينيا اللي ما حاطاش حتى مليار. لذلك كل ما كانت الدوله غنيه بزاف كل ما كتحط فلوس كثيره بزاف. وبطبيعه الحال دابا نجيو نشوفوا المشكل اللي كاين في البرلمان. المشكل اللي كاين في البرلمان الاخوان هو انه، ركزوا معايا في التواريخ، نهار 30 في شهر 11 هذا اللي داز، يعني كنتكلموا على واحد 5 ايام هذه، في الاتحاد الاوروبي داروا قانون واتفقوا عليه الدول الاوروبيه كاملين باش انهم يبدلوا القانون ديال الماس، غيغيروا فيه شي حوايج اللي حنا ما هامناش بلا ما ندخلوا في هذاك الشيء ديال الديتاي وداك الشيء التقني بزاف. لذلك داروا قانون باش يغيروا الماس. اوكي، وحتى لهنا ماشي مشكل. دابا المهمه اللي عند الدول ديال الاتحاد الاوروبي هو انها خاصها تجيب هذه القوانين للحكومات ديالها والبرلمانات ديالها وتصوت عليهم بنعم وترجعهم للبرلمان الاوروبي نهار 11 في شهر 12، يعني من هنايا ل6 ايام كونتي خاصو يمشي للبرلمان الاوروبي ويكون القانون مصدق عليه من البرلمان. ولكن نهار 9 يومين قبل خاصهم يصوتوا في البرلمان الايطالي، والبرلمان الايطالي ما عندوش الارقام. علاش؟ حيت 15 واحد يعني 15 برلماني في مجلس الشيوخ ديال الحركه 5 نجوم قالوا حنا غنصوتوا ضد، ولا صوتوا ضد الاغلبيه غيكون عندها 156 صوت. وبطبيعه الحال باش يدوز هذا القانون خاصهم يكون على الاقل يكون عندهم 161 صوت. 156 بطبيعه الحال كيعني انه الحكومه ما عندهاش الارقام، كيعني انه الحكومه غادي تسقط وغيكون مشكل كبير. من غير هاد ال 15 واحد اللي كاين في مجلس الشيوخ، مجلس النواب فيه تقريبا 40 شخص اللي كيقولوا حنا غنصوتوا ضد، وكلهم من حركه 5 نجوم. علاش الحركه 5 نجوم ما باغاش؟ ماشي كلهم، غير هاد ال 15 و40 يعني غير 55 شخص هما اللي قالوا لا، حيت كيف ما قلت لكم هاد البرلمانيين ما باغينش انه ايطاليا تاخذ الفلوس. وباش نفهموا حسن خاصنا نتحولوا شويه من الماس اللي هو عادي، الماس السانيتاريو، يعني الماس صندوق الاغاثه الصحي اللي داروه في هذه الازمه الصحيه. قالوا لايطاليا شوفي الا بغيتي الفلوس نقدروا نعطيك واحد 37 مليار ديال الاورو من اجل الصحه ديالك، يعني تقدي بها السبيطارات، تقدي بها الناس الاطباء، ديري يعني القانون ديال الصحه تعاودي ديريه من جديد. وبطبيعه الحال الحزب الديمقراطي مع هذا القانون، رانسي مع هذا القانون، سيلفيو برلسكوني مع هذا القانون، يعني كاين الاصوات في البرلمان باش هذا القانون يدوز. كنهضروا على داك الصحي ما كنهضروش على الماس العادي. ولكن الحركه 5 نجوم كتقول لهم لا، واخا البرلمان الاوروبي قال لنا غنعطيكم هاد الفلوس وما نديرش عليكم قيود وما نقولش لكم ديروا السياسه التقشف حيت كاينه ازمه صحيه، غنعطيكم الفلوس غير على قبل السبيطارات ماشي على قبل السياسه العامه، حنا ما غناخذوش هذاك الماس. وحتى لهاد النقطه كل شيء واضح، وحتى انا معاهم، يعني حتى انا كنقول هذاك الماس ما محتاجينوش في الصحه. علاش؟ حيت غيجيو الفلوس ديال الريكوفري فوند، الفلوس ديال البوند اللي كنا تكلمنا عليهم في شهر 3 وشهر 4، وحتى لهاد النقطه واضح. ولكن هاد ال 55 شخص اللي قلت لكم انا من الحزب حركه 5 نجوم كيقولوا غنصوتوا لا، حيت كيقولوا لا الا صوتنا بنعم غنمشيو ناخذوا الفلوس. ولا دي مايو لا كريمي اللي هو الرئيس ديال حركه 5 نجوم دابا كيقول لهم لا حنا غادي نمشيو نصوتوا على القانون اللي غيتبدل في الاتحاد الاوروبي، ما كنصوتوش على القانون باش ناخذوا الفلوس ولا ما ناخذوهمش. وباش تفهموا يا اخوان مزيان، حتى كريم اللي قلت لكم الرئيس ديال الحركه 5 نجوم كيقول لهم الجوفرنو ما غيطيحش، ديمايو كيقول لهم لا خاصكم تصوتوا على هذا القانون. علاش؟ حيت هذا القانون ماشي غنمشيو نصوتوا عليه بوحدو، غنصوتوا على القانون ديال الميزانيه ديال العام الجاي. الا صوتوا ضد هذا القانون غتصوتوا ضد هذا القانون وغتصوتوا ضد القانون ديال الميزانيه. لذلك غتكون الحكومه الايطاليه في واحد السيناريو كارثي. حاجه اخرى اللي هي مهمه وقالوها بزاف البرلمانيين اخوان، هو انه هاد الناس اللي كتقول غنصوتوا لا، وكيف ما قال لهم داريو ستيفانو اللي من الحزب الديمقراطي، قال لهم شحال من واحد في هادو اللي قالوا لا قرا المحتوى ديال هذا القانون اللي غيتبدل، واش كلهم عارفين بلي لا ان غنصوتوا غير على التبدال ديال القانون وما غنصوتوش على اننا ناخذوا الفلوس؟ يعني تساؤل كبير. اللي نقدر نقول لكم يا اخوان وبلا ما نطول عليكم بزاف هو انه اخر حاجه واخر نقطه هو انه سيلفيو برلوسكوني هذه 3 شهور وكيقول غنصوت نعم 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 نعم، يعني نعم على القانون ديال الماس الصحي، يعني هذوك الفلوس اللي غتعطيهم الاتحاد الاوروبي من اجل الصحه، وما غيكون فيهم حتى شي قيود وما غيطلبوش من ايطاليا سياسه التقشف. ولكن فيما يخص القانون الحالي اللي غيمشيو يصوتوا عليه باش يبدلوا القانون ديال الماس في الاتحاد الاوروبي، قال لهم غنصوت لا، يعني بدل الصوت ديالو، وهذا الشيء اللي خلى الحكومه الايطاليه يعني في ازمه. لذلك يا اخوان الحاجه اللي غنقدر نقول لكم هو انه القانون راه صعيب انه الحكومه الايطاليه تطيح. علاش؟ حيت حتى هاد ال 15 شخص اللي في مجلس الشيوخ و40 شخص اللي في مجلس النواب الا بغاو يصوتوا بالله غيعني انه الحكومه غطيح، وغيعني انهم هما غيمشي لهم البلاصه ديالهم كبرلمانيين وخاصهم يعاودوا الانتخابات. هذا الشيء كيعني انهم ما غيبقاش عندهم واحد 15 مليون اللي كيدخلوها شهريا في الكونطو كورنتي ديالهم حيت برلمانيين. لذلك يا اخوان قبل ما يصوتوا بالله غيضربوا واحد
الدويره وغيشوفوا الجيوب ديالهم كيف دايره، وغادي يحاولوا انهم لا دي مايو اللي كيقول لهم هاد الايام لا خاصكم تفهموا القانون مزيان وخاصكم تصوتوا من اجل المصلحه ديال ايطاليا. وقالها هنايا انا غنوريها لكم اخوان، قال لهم هاد الناس اللي غتصوت ضد الحكومه الايطاليه وضد الرئيس كونتي خاصها تاخذ جميع المسؤوليه ديالها قدام الشعب الايطالي. يعني خاصهم ياخذوا المسؤوليه ديالهم، ماشي زعما كيمشيو يصوتوا ويقولوا لا حنا صوتنا ضد الميس، راه كاين مسؤوليات اخرين. والفلوس ديال الاتحاد الاوروبي ديال الروكوفيري فوند غيجيو فلوس كثيره بزاف، كنتكلموا على اكثر من 200 مليار. لذلك من الاحسن لينا ما نتسلموش هاد الفلوس، وايطاليا ما عندهاش حكومه اللي تسير هاد الفلوس. لذلك اخوان كنظن انه الحكومه ما غطيحش، ولكن راه كاين مشكل حقيقي في هذا الموضوع. فيما يخص الحالة الوبائية في إيطاليا فهي كالآتي، واخا كتنزل شوية والحمد لله، يعني غدو كتنزل دقة دقة، ولكن كنبقاو نسجلوا أرقام اللي هي كبيرة. اليوم كنسجلوا 21,000 إصابة، العدد الإجمالي كيفوت 1,700,000، العدد ديال الوفيات كيبقى رقم مرتفع، كنتكلموا على 662، والعدد الإجمالي كيوصل 59,514 حالة وفاة. فيما يخص الناس اللي كتشافى في آخر 24 ساعة راه كنتكلموا تقريبا على حوالي 24,000 حالة شفاء الحمد لله. فيما يخص الناس اللي كتلقى العلاج دابا حاليا في ايطاليا راه كنتكلموا على 754,000، اي بنسبه ناقص 3,500 مقارنه بالامس. والعدد ديال التحاليل راه 194,000، ماشي 94,000، غير خطا اخوان، 194,000 مقارنه بالامس اللي كانوا 212,000. والنسبة راها كتنزل شوية، البارح كانت 11.3، اليوم 10.8، يعني تقريبا في كل 100 تحليلة كنديرو كنلقاو 11 شخص بوزيتيف، في حين انه الانعاش غادي وكينزل الحمد لله حتى اليوم ناقص 50، والعدد الاجمالي ديال الناس اللي في الانعاش راهم 3,517. الناس اللي في المستشفيات كينقص الضغط على المستشفيات، كنتكلموا على 30,000 شخص اللي كيرقدوا حاليا في المستشفيات، اي بناقص 1042. فيما يخص توزيع الحالات حسب الجهات فهو كالاتي: لومبارديا 3,148، البيمونتي 1,456، الكامبانيا 1,521، الفينيتو 3,607، ليميليا رومانيا 1,964، لاتسيو 1,783، توسكانا 769، سيشيليا 1,240، بوليا 1,884، ليغوريا 314، فريولي فينيتسا جوليا 755، ليماركا 418، لابروتسو 376، بولتسانو 266، اومبريا 226، سردينيا 464، كالابريا 306، ترينتو 226، البازيليكاتا 131، فاليداوستا 46، والموليزي 152 حالة. فيما يخص الحالة الوبائية في المغرب فهي كالآتي: في آخر 24 ساعة كنسجلوا 4,118 حالة إصابة، العدد الإجمالي كيوصل 376,000، في حين أنه الناس اللي تم الاستبعاد ديالهم راهم 16,032. الناس اللي تشافوا في آخر 24 ساعة كنتكلموا على 3,879، العدد الإجمالي كيوصل 327,000، في حين أنه الناس اللي كتوفى الرقم راه كينزل مقارنة بالسيمانة اللي دازت وبالشهر اللي داز، الحمد لله كينزل واحد شوية، ولكن راه 48 شخص راه ما ساهلاش، الله يرحمهم. لذلك نتكلموا على 48 وفاة في آخر 24 ساعة، والعدد الإجمالي كيوصل 6,184، في حين أنه الناس اللي يعني كتلقى العلاج حاليا راها 42,861. توزيع الحالات حسب الجهات فهو كالآتي: الدار البيضاء سطات 1,788، الرباط سلاق ونيطرة 755، سوس ماسة 394، مراكش اسفي 304، طنجة تطوان الحسيمة 259، الشرق 162، قولمي موادنون 139، فاس مكناس 106، بني ملال الخنيفرة 81، العيون الصقير حمراء 58، درعة فيلال 56، الداخلة والذهب 16. بهذا اخوانكم كنا وصلنا لاخر الحلقة، تهلاو في ريوسكم والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.